السلام عليكم خوتي العزاز، الله يعطيكم الخير. كملوا معايا هذا الفيديو، الله يفرحكم والله يعطيكم ما تتمناو. وما تنساوليش les likes، وخليوني نرد على ولد مو ونرد على سهيل في باريس. اين هو الاحترام؟ قال لك ولد مو الرجاء اللي كتقبض في خو راجل اختها والسكوس. اين هو الاحترام؟ انت يا ولد مو اللي خارج كتقول امك لقطت واحد من الحبس مشات تشوف باك وقدام الناس. اين هو احترام الام؟ اين هو احترام المبادئ والاخلاق الام؟ عاد فكر انت في رجاء اللي جالسة مع اختها. عرفت انا عرفتها دايرة لكم تقله في القلب منين خرجت صابحه كيديروا لنا الموسيقى ومنا ومنا. حتى انا راني قلتها، قلت لهم اودي هاد الافلام تاع خالتي يامنه وانت الحكاكه راهو منين شافت رجاء تما مصورين وضاحكين لاعبين راه شعله فيكم النار. واش حنا كناكل الخبز من ودنينا ولا حنا ناكل الخبز من ودنينا؟ اين هو احترام المبادئ اللي كتضربوا في واحد العرض نتاع واحد المراة اللي موصلها راجل اختها؟ على اول وحده غيوصلها راجل اختها؟ لا، ولا قبضت له هنا ولا قبضت له هنا، ماشي السوكوس يعني راها قابضه. السوكوس كي غيدير هيا قابضه، غيهود كله يدير هكا ويطلع وما غتقاش الموضوع اللي راكم تهضروا عليها، فهمتي ولا؟ انما السفيه يقرا ما فيه. باش نكونوا واقعيين نقول لك اسوي، انت كتقول لي واش انت في وجده اختك كتكحل وتعكر ودير الصباغه؟ ماشي غير في وجده، في العالم كامل. راجل الاخت كتقدي تحكي معاه، تهضري معاه، تشيخي معاه، ولكن كل حاجة بلاصتها. ماشي حنا راجل الاخت اللي يهضر مع نسيبتو راه كاين بيناتهم فعل. يعني نتوما كولد بلادنا، نتوما كولاد البلاد مغاربة، ملي كتعطيو هاد الصورة على المغربيات شخليتو البراني ما يقول، شخليتو البراني ما يقول. اللي حنا كنشوفوا القحوب في العالم الا ولاد البلاد اللي كيحسبوا راسهم ولاد البلاد اللي مشوهين بنات بلادهم. ترضى على راسك يجي يقول لك انت كوحده مغربية مثلا كذا وكذا؟ حشومه، عيب، عار. هذاك حميد ولد يامنه مربي، و c'est vrai مربي، وكان تقبى في الغربة نقدر نقول لك يديرها مع سليفتو، ما مربيش بصح. اللي هو حميد مربي، اللي هي رجاء مربيه، وراه كبرت حدا حميد وهي بجغوطه. شوف l'âge تاع حميد، شوف l'âge تاع رجاء، وكبروا قبل ما يكون بيناتهم زواج، كبروا واحد. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ وهذا الشيء راه حشومه وعيب وعار في حق ديك البنات. وانا ما هضرتش من فراغ وقلت حق، عيب وعار في حق ديك البنات. وتحياتي لكم خوتي وخواتاتي، الميمات الخوت الخواتات، كنبوس على يديكم الميمات والخوت والخواتات. ما تنساوش les likes وما تنساوش كومونتيرات، واللي ما دارش l'abonné دير l'abonné، والتفاعل الاخت ايمان. والله يكبر بكم جميعا، والله ينصر مي نعيمه البدوية وبنياتها، لانما هذا حقره، هذا ظلم. يعني نتوما كتقولوا هذيك السيدة دارت فعل، دابا فاش تخرج ترد عليك انت وانت كتضرب لها في الشرافه، شنو بغيتي تسنى منها؟ شنو بغيتي ترد الفعل؟ واش تولي تقول لك لا ماما كي مولات ديك الشيء واحتراماتي لجميع الامهات، يعني غير كنشرح لكم، ولا تقول لك اختك، ولا تقول لك لالاك، ولا تقول لك خالتك هي مولات ديك الفعل ولا شنو؟ بغيتو عاوتاني تهوروا وديروا عاوتاني مسرح الجريمة، تمثل لا خا يتقاس هنا ما يتقاش هنا، ولا شنو راكم باغيين في هاد الناس في هاد العائلة؟ اللهم من هذا منكر، كنقول لكم انا اللهم من هذا منكر في هاد المراة، في هاد التهم اللي عاطين لهاد البنات، في هاد الحقره اللي حاقرين على هاد البنات. السيدة خدامه على راساتها، بغيتي دابا شكون بغيتي يوصلها؟ وصلها باها شنو؟ وصلها خوها، وصلها راجل اختها، وصلها ولد خالتها. وين ال problème؟ ديك الشيء راك الخبث راه كاين هنا، الكبت كاين هنا، الكبت كاين هنا في العقل وبس. وباش تقولي اسهل انايا انت كوجديه، حنا ماشي غير الوجديات اللي هما مغربيات، المغرب في العالم عيالات شرفاء، عيالات شرفاء، عيالات شرفاء، المغربيات كاملين الحمد لله، والعربيات كاملين، والمرأة في العالم. احترام المرأة الله يجازيكم بخير، احترام لبلادكم. ملي تبغي تنتقد واحد الفعل ماشي غير خيال، انتقد واحد الفعل دار شتيه بعينك ما عجبكش. واش نقولوا حنا قدام عيادة اللي جالسة كتقول لك هي ولدها هذاك رزقه وعايش في رزقه وفي ماله؟ واش نقولوا في هذا الشيء؟ يلا شكون؟ شكون اللي ورثه؟ وقالت لك حتى كتكون الام، زعما حتى كيموتوا الوالدين عاد كيوليو الورثه. وتقولها لعروستها ولولدها اللي حايز، خرجوا هضروا على هذا الشيء. وما هذاك راه رزق باه حميد اللي راكم منوضين الشوشره وباغيين تخرجوهم، رزق باه راه رزق مو باه غير كيف كيف. يلا خرجوا قولوا لنا نتوما اين اللي نتايا كتهم رجاء وصلها راجل اختها. ورينا خديجة اللي كتقول لك انا كنوصل راجل اختي للبلاطو في الفراش، الراجل نادي وكيدور عليهم بالشورت في وسط الدار عريان. وريونا حميد من نهار كان عريان، كي جبدوا لنا شي miniature، شي مقطع ولا شي حاجه. حميد ولد يامنه كان عريان، كي عريان اسامة على العروسة وعلى الام وعلى مرت الخو وعلى الاخت وعلى الطفلة اللي عندها 12 سنة، كيدور عليهم عريان تما. وريونا حميد من نهار شنا حدا نجاة وحده رانيا وحده نعيمه البدوية وحده حميد وحده خوتنا المغاربة اللي كيتفرجوا لمريم البدوية. وتحياتي لمريم البدوية والجميع الاخوات. وريونا حميد من نهار شفتوه نتوما خارج بديك اللبسه اللي مصور بها ولد عيادة وخارج. ردوا علينا خوتي وقولوا لنا الله يجازيكم بخير هذا الفعل هذا اللي كيدار. فرقوا غير ما بين اسامة شا كيدير في دار يامنه وشا كيعيش على ولاد يامنه، وفرقوا الفرق ملي كيمشي حميد ولد يامنه المربي المخلق كيمشي عند نعيمه البدوية. واش عمركم شفتوه نتوما بالشورت كيدور عند البدوية؟ هنا كاين شوية نتاع التناقض، ماشي شوية بزاف، ماشي شوية بزاف بزاف بزاف. حشومه وعيب وعار في حق هادوك البنات، مازال كنقولها. كيفاش هادي؟ كيفاش هادي؟ انا راجل خالتي ماشي غتقول لي ايمان، انا راجل خالتي راه اكثر من خويا، كيتشاور معايا. ايمان اختي هاشا كان هاشا كان، هادي ديرها في عقلك. راه ماشي اللي كانوا ناس هاك، راه بيناتهم حاجة ديال الكبت كي كتفكروا فيها نتوما. شوف اللي هو ولد امو عنده 50 سنة والزيادة كبير عليك السهيل، فعاود يقول لك لا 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 حشومه. يعني ماشي كاع راس القبيض هكا والسكوت راه ما غاديش يهودوا كاملين. يلا قال لك انا عجبني. حيت علاش عجبك؟ حيت قال له عقلو يقول ديك الكلام. ايوا شتي، ايوا كتنادي الجمعيات بالاصول، ايوا فين راه الاصول؟ كتناديو الجمعيات لا للضرب في الاعراض، ها الضرب في الاعراض. كتناديو الجمعيات قول نعيمه تجمع علينا خنزه وجمعوا علينا خنزكم. كتناديو الجمعيات وكتناديو الصوفي بلي كرطوا عليكم ديروا zéro تفاهه. وهادي راه كثر، هادي ماشي zéro تفاهه، هادي 70 zéro تفاهه، 70,000 zéro مقيد اللي غنوضو نضربو حنا في واحد السيدة في العرض ديالها. شوفوا بيناتكم اش راه نايض في الخاص. شوفوا سكتوا بالراس اللي نايض بيناتكم في الخاص. وعاد دبروا في لالاكم مريم اللي كتجيب لكم الفيديو مطرق محنق وبامتياز ونقي. شنو كدير رجاء؟ كطيب، كدير فيديو تاع الطياب، الله يخلي لها اختها. واللي كتقولها ولد امو واش نحط لك الاود المقطع اللي كنتي كتطرقيه لخيتك وانت طرقتيه لميمتك وانت طرقتيه لخالك وانت تهمتي خالك باللي برك لك على الدياز. واش انت لاباس؟ واش تبع عقلك؟ ما عندك غير نعيمه في المحتوى. انا قلت لك خلاص دير réaction، تعرف باش مولا قناة يقول لك انا منتقد، واللي يدير réaction راه لا علاقة للانتقاد، لا علاقة للانتقاد. réaction خليه لمولات الماسك اسبانيا، تحياتي ليها، كطرزو بزاف تاع الناس. oui كدير réaction بحق وحقيق، بدون تخسر الهضرة، بدون تضيع الهضرة، بدون ضرب في الاعراض، بدون والو. كتحلل كيما كاين التحليل. انت كتهز مرا كطيب الدنجال كتسبها، داك الدنجال بكوكوط كتعايرها عليه. اين هو الانتقاد؟ اين هو الانتقاد؟ كيفاش هاد السيد خرجوا كيهضروا على القنطرة اللي كاينه القنطرة وهضر عليها ياك الاستاذ، normalement خصك تايده، هضر عليها الاستاذ الصوفي، normalement خصك تايده، يعني ديك القنطرة c'est vrai ما يفوتش منها تا قط. ماشي la loto ويجي فيضان ويجي. راه c'est vrai ديك الكلام، انا الكلام اللي c'est vrai c'est vrai. ها علاش ما ايدتيش؟ لا، ما تهضروناش على القنطره، جيبوا لنا نعيمه البدويه. انا نعيمه البدوية من تحت رحمه ربي وتحت رحمه السلطات، ما كاينش اللي غادي يطمع على نعيمه البدويه. وتحية للاساتذه الاحرار، وتحية للقضاة، وتحية للسلطات، وتحية للنيابه العامه، وتحية لسيدنا والسي الحموشي. ماشي نتايا يا ثقبه في الغربة غتجي انت تعطي الاحكام في اليوتيوب، شكون يمشي وشكون ما يمشيش. وراه قلتي لنا نهار اللي شكيتي، انا اللي كنقرر واش تهود شرفه واش ما تهودش، وشكون غيطلع وشكون اللي غيهود. انت عطيتي راسك كاع كلشي، خولتيه لراسك انت، كلشي درتيه. سمعتي ولا لا؟ واش راك شوية لاباس؟ شوية لاباس؟ انت في عقلك؟ Malade non؟ Malade non؟ انت شتي، انت شتي تبقى هكا غادي شتي. انت نهار التالي الا بقيت هكا وعشت بهذا الضغط النفسي في الكواليس، غادي تهبل بنعيمه البدوية وبناتها، بنعيمه البدوية وبناتها، لدرجة اللي عمي دريس مسكين عمرو جبدك. ادريس بنت بنات البدوية في الغربه، قناة نتاعهم jamais جبداتك، وكل نهار مسكين كتعايرو، كل نهار كتعايرو. انت مريض، انت كذاب، والسفيه كيقرا ما فيه. وسهيل ديك كلمة نقول لك الطوبه، نقول لك قولها، راك قلتيها déjà، غير قولها، راك قلتيها déjà، راك قلتيها ملي كتخرجها، راك قلتيها. لا تقولي لي بوحنيكات، نقول لك انا شي داكشي ديك كما كنقولوا نسطح لك الكلام ونزغرت معاك. انا راه كاع ماشي ديالي هذاك الشيء سهيل، كنهضر معاك كمنتقد مع منتقد. كتقول عندك عزيزه، حتى انا عندي عزيز، واي مولا قناة الراي والراي الاخر اللي احترم روحو كنحترمه. رد عليا رد عليك باحترام، ماشي واش نقول لك الطوبه، واش نقول لك انا كنقول لك احسن طوبة في العالم يا امام باري، اللي جبت خبايا اللي كانوا في الركاني ديال البيوت، ماشي نتاع الاسرار ولا نتاع الاخر، نتاع الحقيقة. انا ما كنحبحش في الاسرار تاع الناس، ولا كنبحث انا نضرب في الوليات ولا jamais de la vie، ولا كنضرب في الاطفال، وهذا الشيء كتعرفوه فيا. ما كنبغيش الحقره، ودارت الحقره حداك وما قبلتهاش، وانا مراة في وسط 15 راجل، انا اللي هضرت وعبد الله من قلت انا، وراه مازال الارشيف كيحكم على روحو. راجل واحد ما هضرش، ايما باري اللي هضرت. تعرفني بلي ما نبغيش الحقره، وانا الا خرجت عينيا كنعرف علاش نخرجهم، وانت كتعرفني bien علاش نخرج عينيا. والحاجة اللي فيها الحقره كنقول لك كان تكون حدا الوكيل نرد عليها. واحتراماتي للوكلاء واحتراماتي للقضاة، الحقره ماشي زينة، ما يبغيها لا الرب لا العبد. هذيك البدوية تا هي راه ام. شوف الحكاكه، شوف سير عند الحكاكه وهضر عليها وقول لها هذاك الراجل اللي كيكون بالشورت هكا، ماشي short slip، نتوما راكم رجال وتعرفوا حوايجكم. ملي كيتلبس راجل قد هكا، البنت عندها 12 عام، الخت عندها 50 عام، العروسة الام اللي ما كاينش مغنى في حدا الدنيا كيتعرى حداها النسيب. قولوا لنا شنو فرزوها لنا، شنو هي؟ واش عندنا في الاصول المغربية خويا؟ واش عندكم في الرباط نتوما؟ خليو وجده حنا tranquille، parce que الا لقى دخل الولد ولقى راجل اختو هكا كريان على مو مرتو، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يدير السلامة. نتوما حكي لنا واش في الرباط غادي ترضى انت تدخل تلقى راجل اختك انت عريان على امك هكاك هكاك؟ الله يرحمها ويوسع عليها برحمة الله، جبدتها الرحمة اليوم. قول لي واش غترضى؟ قول لي واش غادي ترضى مرت خوك جالسة وراجل اختك، راجل اختك عريان على مرت خوك بالسليب؟ قول لي بالله عليك واش غترضى؟ يلا حنايا ماشي غير الرباط، المغرب كامل كيف كيف، اصول وحده. واش حنا مفرقين المغرب بكازا مع وجده مع الرباط مع مكناس؟ Même chose، العالم كامل، العرب كامل. شكون اللي غيرضى على راسو من غير قوم لوط، من غير عائلة قوم لوط؟ شكون اللي غيرضى على روحو؟ واش واحد الانسانة راديله في الدار وقابلين عليها الرجال وتقول لي نتايا تجي عند حميد مربي حميد وبمعنى الكلمة؟ ياك ما سحاب لك انا غادي تقولوا لي لا وحقا ما سلمش على امو؟ وراه وريوني هاد الام اللي غتمشي تفضل النسيب تجيبه وتلوح الولد بولادو على بنتها، قالت لها لا خصو يتلاح باش نطلع انا قناتي باش نعطي للزلال. فهموها لي، دخلوها لي للعقل، ما بغاتش تدخل لي. قولي كتقول لي وجده، واش حنا وجده غادي حنا نلوحو الولد؟ ونهزو النسيب. ما كايناش عندنا حتى، ما كاين حتى في عائله، كاين الفقير كاين الغني، كاين الغني هو الله سبحانه. كايناش كيفاش غادي تلوحي الولد وتهزي النسيب وانت بنيتك؟ لا، ما عندناش حنا في وجه الطبيعة باش نلوحوا الولد حنا يمشي. حنا ورينا في وجه المراة تمشي تدعي ولدها، قالت لها بنتها روحي دعيه. شنو كتقول دابا؟ ما مثلا غتمشي تدعي خويا، قلت لها انا روحي دعي خويا. يا لطيف، ولكن والده مع 10 البز. هذا راجلك، ما نطلقوش منها، قودي انت وياه، يلا dégage. العز بالكنية العز بالكنيه، ماشي العز بواحد اخر جايبه انتيا للدار، دار عليك ورقه، تنوضي تفركتي لنا حنا العائلة وتخليها لي في التاريخ بيا بجدودي. غندعي انا الولد على من؟ على جال زلال نخدم عليه، وامو فرحانة بيه، كتقول لك ولدي راجل والورث حلو الله، وهذاك رزقه ورزق مرته. كانت كتخدم في عيادة وزيد لها بابين اسامه، ما نعرفوش سميتها، خليه مسكين راه بعيد. كانوا كيخدموا فيه وجاو غرسوا الزيتون تما. كاينه الطيب والعزيز والحميد والمصطفى والرايه وسكينة والمهدي ونجيه، هما اللي جاو، هو اللي باباهم، اللي بابا اللي جا غرس لهم تما الزيتون. الله يرحم سيدنا، القبر وما خلى. الله يرحم سيدنا حسن الثاني، القبر وما خلى، هو اللي جا غرسهم. هو دابا ضروري خصو يدي العوله نتاعو ويجلس fort. وحميد مسكين غير عزاب، جابتو يامنا رباتو، ما طحرت عليه، ما هزاتو 9 شهور في الكرش، ما قالت مو امتحاننا. يا خالتي يامنه، واش ضميرك ما انبكش كي كتسمعوا هادشي على ولدك؟ يعني ولدك ملي غادي يتلطم، كاين التربية تاعك يعني كتكلنا. وحنا غير نقولوا الحكة الرذيلة خلاتها في التاريخ، تزيدوا عاوتاني حتى الولد تخليوه يتشوه. ايوا قلتو مسخوط، ربي راه عارفو مرضي، العالم الناس اللي كيتفرجوا كلشي عارفو مرضي. ما خرج سبك يامنه، ما خرج سب اختو، تهزك غير شوية د النفس وقولي لها وجه الله الا ما ديري لي كاميرا، وتكوني في وسط live، ما تكونيش في وسط الفيديو باش ما تقطعوش. وقول لهم ها عار الله شريعة النبي على ديك الولد، راه مرضي، ولدي راه مربي وما يقدرش يدير هاد الشيء مع نسيبته مهما كان الثمن. ماشي تخرجي تقولي لهم وليدي ماشي الخاطرو وماشي الخاطرو، راه ماشي مريم اللي كانت رابطه الكلب، مات الكلب تفركت المجمع نتاع الرذيله، ماشي هي. جا ولد عيادة قراسو داير العز فوق الزباله، مطموره تاع الزباله، وصحاب البيكوبات مجموعين عليه، لا خال لا عم لا خو الكبير لا عائلة لا تصيله. المرت الخورها فاش عطاها الله كلشي مفركت كلشي. ايوا شتي الفرق كي داير؟ كتقلبوا تعايروا غير في، تقلبوا تعايروا غير في نعيمه وبناتها، وانتوما كلكم معياره. وشي نقول لك، اخباركم في الليل هي live، نقسم لكم بالله اخباركم في الليل هي live بالمباشر. نبغيكم تدعموا هذا الفيديو، الله يكبر بكم. تحياتي لكم كاملين خوتي العزاز، ومح عليكم. ما تنساوش غير like وال partage، دعموا هذا الفيديو، بغيتو يوصل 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 لقلوب المغاربة وقلوب الاحرار. الله يكبر بكم.